مواصفات جمهور المنصات الرقمية. بيحب إيه؟ بيحب العناوين المثيرة الجذابة، الاندهاش في طرق العرض، التفاعل والمشاركة، بيفضل اللغة البسيطة، بيكره التعقيد في طرق العرض. وبناء على مواصفات جمهور المنصات الرقمية في نصيحة: لازم تنوع في المحتوى بشكل يراعي الجمهور المستهدف الحالي والمستقبلي. أدوات التسويق الرقمي: أولاً، المواقع الإلكترونية، وهي أولى الوسائل والأدوات اللي بتستخدم في التسويق الرقمي. إزاي يا سناء؟ ننشر فيها محتوى تسويقي من خلال موقع مؤسسة أو منتج، أو من خلال مواقع تابعة، أو إعلان، أو من خلال مواقع تانية تكون مشهورة وعليها عدد كبير من الناس. تاني أداة في التسويق الرقمي هي شبكات التواصل الاجتماعي، وهي أداة مهمة جدا في التسويق الرقمي بمختلف تسميتها ونوعها وطرق عرضها، سواء تعتمد على الصور أو الفيديو أو النص أو كلهم. الأداة الثالثة إعلانات شركة جوجل، وهي إحدى الأدوات التسويقية الذكية جدا في التسويق الرقمي. إزاي؟ بتمكنك توجيه رسالتك التسويقية بدقة أكتر واحترافية عالية. عناصر التسويق الرقمي: أولاً، المنتج، وهو أول عنصر في التسويق الرقمي. العنصر الثاني هو المسوق، أي الشخص أو الجهة التي تقوم بعملية التسويق الرقمي. العنصر الثالث منصة التسويق، وهي المنصة التي يتم عبرها عملية التسويق الرقمي، سواء كانت مواقع إلكترونية أو شبكة تواصل اجتماعي. العنصر الرابع الجمهور المستهدف، بمعنى المحتوى التسويقي لازم من تحديد الجمهور المستهدف في عملية التسويق الرقمي. العنصر الخامس استراتيجية التسويق، يجب أن يكون لديك استراتيجية للتسويق. إزاي يا سناء؟ حيث يمكنك توجيه الرسالة التسويقية للجمهور المستهدف عبر المنصة الرقمية التي تم اختيارها.